اليوم جيتكم بواحد الفيديو مختلف تماما على les vidéos اللي مولفه ن partager معاكم. اليوم حبيت نشارك معاكم واش شريت لشهر رمضان وحتى للعيد. يعني على بالي العيد مازالو بعيد، mais كي لقيت هكايا عفايس ملاح وما حبيتش نراطيهم اكيد شريتهم. وكما راكم تشوفوا يعني حبيت نشارك معكم كامل التفاصيل. المهم كاين اللي تحب تشوف الفيديو على جال تتونس به، ولا كاين حتى اللي يحبوا يدوا افكار. كما راكم تشوفوا هنايا يعني شريت من كل حاجة شوية، ماشي لازم تشرو كمية كبيرة، المهم اشريو قيس ما نتوما تحتاجوا. انا كان في بالي واحد الكاس كنت شفته déjà في تيك توك ودائما يخرج لي وعجبني بزاف، وما كانش عندي الوقت باش نخرج ونشريه. صافي كي خرجت هذه المرة لقيته ما حبيتش نراطيه، شريته في ال vert كما شفتوه، فيه كامل les couleurs rouge jaune bleu، mais هذا اللون عجبني بزاف. شريت تاني هاد ال pinceau، تاني عجبني كي جاي مدور ماشي كيما الاخرين اللي كيما عندي. وهنايا حبيت نوري لكم هاد العفسة اللي شريتها اللي كانت عندي شحال وهي في بالي، كي خرجت ولقيتها ما حبيتش نراطيها. هاد la série عندها شحال وهي في بالي، كنت حابة نشريها. وكما راكم تلاحظوا يعني جاية كامل تاع حطب، يعني هذاك الحطب المليح الحر. صافي نتوما اذا شريتوا هذا النوع نتوما واش ديروا؟ تشدوهم وتغسلوهم تخلوهم ينشفوا، من بعد جوزوا عليهم كامل زيت زيتون ولا زيت سونغو كيما حبيتوا باش يولوا لكم الصحاح اكثر واكثر. المهم نروحوا للباقي. شوفوا هاد العفايس كامل اللي شريتهم لازم تشروهم كامل، خصوصا اذا ما كنتوش بزاف في الدار، زوج ولا ثلاثة ولا أربعة. هادو ما يساعدوكم باش ما تبذروش بزاف المكونات والمقادير ديالكم. كما تعرفوا علاش نطيبوا حاجة كبيرة من بعد نرموها، malgré تكون بنينه ومليحه وكامل، بصح كي تكون بزاف بزاف imaginez دائما ناكلوا منها بزاف ماشي مليح. المهم هادوما شريتهم كامل صغار، وهادوما les plateaux كامل نقدر نطيب فيهم في ال four، يعني يدخلوا لل four. وكما راكم تشوفوا حتى الحجم ديالهم صغير ويساعدكم ديروا فيهم واش حبيتوا بلا ما تبذروا. كنت كل مرة ندخل في تيك توك تخرج لي واحد la page يبيعوا فيها الماعن ويعجبوني بزاف. ايا صافيك قلت خلاص ندير نهار ونروح نجوز عندهم ونشري من عندهم العفايس اللي راهم خاصيني. صافيك خرجت هاد الحانوت جاي في ولاد فايت، وتاني هادوك العفايس اللي شريتهم للكاطو ولا لحلوة العيد شريتهم في القبة. يعني كاين واحد الحانوت تاع spécial يبيع هاد العفايس تاع ال gâteau، les moules، les moules silicone. المهم عنده العجب المعجب، واش نقول لكم تدخلوا للداخل تتبحروا. المهم كيما راكم تشوفوا هاد الطبسي شحال عندي وهو في خاطري، يعني كان عندي شحال وانا نحوس عليه mais ما لقيتوش. رحت للجرف، رحت للقبه، رحت لبن جراح، رحت لوساندي، رحت partout mais ما لقيتوش. كي شفتو قلت لازم نشريه. وكما شفتو شريت غير واحد برك، ما كاش علاش نشري زوج وثلاثة، واحد يكفي. زدت شريت هاد البلاطو تاع الحطب يهبل يهبل يا البنات. تشوفوا يعني كي تمسوه تحسوه باللي حاجة vraiment مليحة. المهم زدت شريت هاد الطباسه اللي جو ovales، تقدروا ديروا فيهم الروز، les plats، تقدروا ديروا فيهم يعني دولما، تقدروا ديروا كلش كلش، مملحات، مقبلات، يجي فيهم كلش. شوفوا شحال شابين، malgré نتوما تشوفوهم عفايس simples وكامل، mais رايحين يزيدوا النص في الطابله ديالكم. على كل حال انا هادوما شريتهم الكتره على جال المملحات والروز. راكم على بالكم رمضان يحب التنويع، ونحبوا يعني ناكلوا بعينينا، ودايما نحبوا نخلوا الطابله تاع الفطور تكون شابه. شوفوا شحال شباب هذا الطبسي، يعني vraiment روعه. وشريت منه واحد، يعني ما كترتش بزاف. شوفوا يعني حبيت نشارك معاكم واش شريت كامل، وكاين عفايس واحد اخرين ان شاء الله اذا عجبكم هذا الفيديو المرة الجاية نزيد نشاركهم معاكم. هاد الطباسه تاني كانوا عندي شحال وانا حابة نشريهم، mais ما لقيتش وين. كانوا في بالي mais ما لقيتش وين يبيعوهم. صافيك كيف كيف لقيتهم عند نفس الحانوت تاع ولاد فايت. كما راكم تشوفوا هنايا، شوفوا شحال شابين، تقدروا ديروا فيهم كلش، المملحات ولا اللحم الحلو، ولا تقدروا حتى ديروا فيهم مقبلات، ديروا 3 ولا 4 مقبلات وديروهم في نفس الطبسي كما راكم تشوفوا. هذايا طويل ولا اللي تحته. المهم كي تشروهم من بعد الباقي ساهل. وزدت شريت تاني واحد طبليه تاع الشغل العادية، بصح وشنو جاية في سكاي. كيما على بالكم دائما كي نحبوا نطيبوا عفايس تاع الزيوتي ولا قليان ولا حتى المحاجب المسمن نولو كامل بالزيت، يعني صراحة صافيك الطبلية تاع السكاي ولا faux skaï. بزاف تساعدكم، يعني ما توسخوش حوايجكم. وحتى يعني ساعات نلبسوا طابليات ولا غير جدد وشابين وكامل تاع القماش وهكا كيفزدونا. على بالكم الزيت صامت باش يتنحى من الحوايج، malgré تقولي نحيه mais بصابون قالب، بصابون تاع الماعن ما يتنحاش. صافيك من الاحسن كي تكوني رايحة طيبي حاجة تاع الزيت ولا تاع قليان، في بلاصة باش تخسري الطابليه ديالك اللي شريتيها غالية، لبسي طابليه تاع الفوسكاي ولا سكاي، هكا رايحة تتهناي. زدت شريت هاد طراشن كيما راكم تشوفوا، شوفوا شحال شابين ويجوا خشان كيما راكم تشوفوا هنايا. زدت شريت واحد الطباسه تاني بزاف ملاح، يصلحوا الكتره لحلوه العيد. يعني كما راكم تشوفوا الطباسه ما فيهمش الاطراف طالعين، ودائما هاد الطباسه هما اللي يورونا القيمة تاع الكاطو اللي نحطوه فيهم، يعني الحبة تاع الكاطو تبان لنا complète ما تتغطاش. شريت 3 كما راكم تشوفوا بنفس الموديل، يجي واحد كبير على واحد. المهم كما راكم تشوفوا يجوا بزاف شابين وتقدروا تستعملوهم في اي طبق حبيتوه، ماشي غير لازم في الكاطو. كما راكم تشوفوا زدت شريت طبسي واحد اخر يجي كامل مبلاطي، شوفوا شحال يجي شباب، تقدروا ديروا فيه الموسكوتشو، تقدروا ديروا فيه biscuits roulés، تستفوه كامل لداخل، الدجاج، الروز اللي حبيتوه. شوفوا شحال شباب، يعني يزيد النص في الطابله ديالكم. كنت حابة تاني نزيد نشري service تاع شوربة، mais ما عجبونيش، ما لقيتش les modèles اللي كنت حبتهم. انا الموديل اللي راني حباته يجوا طباسه من الكبير للصغير، ويجوا على شكل ورده، وهذيك الورده من الطرف ديالها ما يجوش مشرشفين رقاق. المهم واحد الموديل شحال شباب شفتو في تيك توك، من تمام ستش تلاقيت به وما شفتو في حتى بلاصة واحدة اخرى. المهم اذا صبتو، اذا لقيتو في كاش بلاصة، راني نزيد نصوره لكم ونوريه لكم. ونروحوا للدوزان تاع الكاطو. هادو ما كانوش في بالي باش نشريهم، mais كي لقيتهم ما حبيتش نراطيهم. شريت هذاك ال moule اللي نديرو فيه حلوة سنيكرز، حبيت نديرها لكم هاد العام بطريقتي تحفة. المهم الوصفة تاع هاد العام البنات غير ما تراطيوش، واذا ما راكمش مابونيين في القناة ننصحكم باش تشتركوا. شوفوا شريت هذاك ال moule تاع الجوزه، لقيت ال moule تاع السيليكون تاع الجوزه، mais حسيت بلي انا ما نخدمش به بزاف. imaginez تشريو moule وتخدموا به خطره ولا زوج وتخليوه هكذاك في البيفي ولا في البلاكار ديالكم، خسارة هكاك برك. شريت هذاك اللي شفتوه جاي transparent، نقدروا نستعملوه بدون تأنيب ضمير. زدت شريت هاد الطوابع يجوا صغار، ما تشوفوهمش هكا يبانوا كبار، بصح في يديكم يبانوا صغار. والحلوه الصغيرة هي الشابة، قد ما تكون الحبة صغيرة قد ما تكون شابه. زدت شريت هادوما اللي راهم دايرين حاله هاد العام عامهم صافيك تاني ما حبيتش نراطيهم. زدت شريتهم ولقيت سبحان الله لقيت كامل بقالو واحد واحد واحد. زدت شريت هادوك les moules تاع les quiches، هذاك المدور وهذاك اللي يجي طويل، صغار بزاف، نتوما تشوفوهم كبار mais هما بزاف صغار. قلت لكم هاد العام حبيت نخدم كلش بحجم صغير، وانتوما يعني la recette اللي نديرها لكم بحجم صغير تقدروا تضاعفوا المقادير ديالها وديروها بحجم عائلي. زدت شريت هاد ال moule اللي كان في خاطري. المهم الفيديو تاع اليوم في خاطري في خاطري في بالي كيما راكم تشوفوا هاد ال moule اللي يزيد يصغر ويكبر كيما حبيتو، تقدروا ديروا به ال fraisier، تقدروا ديروا به تشيز كيك بالحجم اللي حبيتوه. المهم التحليات اللي يكونوا في بالكم كامل تقدروا ديروا به، يعني رايح ينقص عليكم بزاف التعب وينقص عليكم الخدمة. وفاش مليح تاني يعني كي صغار تقدري تخبيه وما يديلكش كامل بلاصة في الكوزينة. وكما على بالكم دارنا يموتوا على حاجة واسمها مملحات وبيتزات les sandwichs. المهم صافي كي لقيت هذاك الشباك اللي يطيبوا عليه البيتزا فرحت بزاف، لخاطر يمد واحد النتيجة تقولشي شريتوها من برا شكلا ومذاقا، يعني يخلي البيتزا ديالكم ولا المملحه ديالكم تجي طيبة بواحد الطريقة تجي بنينه. زدت شريت هذاك ال moule المربع الصغير، اصغر مقاس حبيت نشريه mais لقيت غير هذاك، تشوفوه صغير قدامكم mais بزاف هايل. زدت شريت تاني هذوك الورود تاع عجينه السكر بزاف شابين، ما حبيتش نوريهم لكم مليح، قلت خلي حتى ندير لكم الوصفة تاع الكاطو باش تشوفوه. الله الله. تاني زدت شريت هاد ال tapis تاع سيليكون، هايلة هايلة، يعني رايحة تخليكم تستغناو على كامل الفرينة، تحلوا العجينة ديالكم ما تلصق لكم، ما ديروا الفرينة ما تعياو معاها ما والو. وشوفوا شحال هايل ويلصق لكم فوق ال potager وما يتحركش. هدايا اذا لقيتوه غير شريوه، بزاف هايل و pratique، يعني يعاونكم بالبزاف. زدت شريت هذا الطبسي، شريت غير واحد، ما شريتش بزاف، ما عندي ما ندير به، واحد برك يكفيني باش نحط فيه الحبة تاع الكاطو ولا ال pâtisserie ولا اللي كان. شريت هاد الطباسات، يعني انا عندي هادوما mais كانوا خصوني، صافي زدت شريت غير ثلاثة. وشوفوا شحال شابين، تقدروا ديروا فيهم كيف كيف كلش. اصلا هاد الموديل راهو داير حاله هاد العام. واكيد بلا ما ننساو ال moule الاسطوري، انا عندي ال moule الاسطوري تاع 30 على 10، mais حبيت نزيد نشري هدايا اللي يجي فيه 35 على 10. شوفوا الفرق بيناتهم، يعني لو كان ديروا فيه القلب اللوز تجيكم قيس حبه واحدة ناقصه، هذا ما كان يعني ماشي حاجة، mais quand même نسحقوه في الكوزينة. شوفوا هذا الكاس عجبني، مع هكا ديري فيه قهوة حليب ولا كابوتشينو بعديك الرغوه من فوق، الله الله. المهم الفيديو تاع اليوم خفيف ظريف ساهل ماهل، وريت لكم واش شريت، ان شاء الله نكون فدتكم. واذا عجبوكم هذا النوع تاع les vidéos نتمنى تخلوا لي رايكم في التعليقات. ودوكا يما عليا غير نقول لكم استناوني في الوصفة الجاية، وصفات رمضانيه، ونتلاقاو في الوصفة الجاية، وسلام.